أيثما سويثما جمازول ديجن السلام عليكم. أيثما سويثما داخل فارخ التلفازة الشقة في تي في. أيثما سويثما هذه الحصة ثانيتين نختي الحلقة ثانيتين أكين خيج نتنين ضيوف ذانيتي دي بلاطو أكين نخ ومخنخ محمد الحموشي يتجان الرئيس اللي انتجان الرئيس خلق يسم نتمازيغ دي التلفازة الشقة في وكذلك كان نخ وشبه نخ وام يتجان الزميلة نخ ذي التصحافي ديال تي دي التلفازة الشقة في. أيثما سويثما أنا حاول نناقش نسيور شي حاجه خمين غيوقع عندي خمين غنك ذي التلفزيون الشقه فيه وما مش غنسقسا نطاسي سقسيتن وما محمد الحموشي يتجاد المسؤول التلفزيون الشقه فيه انت جا المسؤول البرامج نتمازيغ وكذلك كاين خوت مخنخ وئام نتاثر خاصه تصل مواضيع غتقدم مواضيع اجتماعيه ديال نتصل مواضيع ان شاء الله غتنجم باش هذا اختيني باش هذا السيور خاصنت نتمنى ان شاء الله قبل ما انا راح الضيوف النخيت ما سويت ما هذا السجع ما كيخدم الدم باش انو غزات باش نصافي صوره في سبحان غزات باش هذا نبدا نقدم الطاس الحوايج تي سبحانين ان شاء الله يغنفعن امازيغن اجان غماضال ديماني يعني اسم السيوض اني خاد السيوض انت براهين سن وكذلك نشين السيوض ثبرات النخ ومازيغ ماني ما يتجا ذي العالم ايت ما سويت ما روخا انا راح سنجي جوسكريم ومثل محمد الحموشي باش هذا خيني ما مش غتيري التلفزه الشقه في دي المستقبل ومثل الحموشي نخص اش نستقسى هذا اختينيت هذا تعاود شويه التلفزيون الشقه فيه يعني البرامج اللي زي مستقبلا مش غادي مش غادي التلفزيون الشقه فيه دي كوساني كيكا تفضل سي محمد. ثاني ميرت او مثنخ جمال تشكرش كسمطاس يجن السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته جميعا خيمه زيغن النخ ماني ماجان سوات ذا سوات العالم الشكافي كيجنوك تغضى الراديو تغا غاخذ شناب على البرامج برنامج امزوارو تغا في كريفين انتو ذات البرنامج والسنين تغا دايس تمسنا ذي الدين اجو مثنخ عبر كذا شعاع والسابعة تغا دايس السرامي الحباب ايوذان تغا ترغانا نغد زي مجورة مشان ترغانا نغد زي دول اوروبا مرة تسجل من 5 مليون سن ورخو ان شاء الله رقمو داخل كشان يتسمى تلفزيون الشكافي يعزم ثواثة البرامج ان شاء الله البرامج اذيرين سكول شي رخو دي الساعات اكخذا ثلاثة اكخذا ثومات جمال وتمثنخ ويما ويام العفو رخو نعذو ندور غا مثنخ جمال هذا غادي يتمر البرنامج. شكرا تومات محمد اش يحفظ سيدي ربي العالمين يثبت يتبان اذا خيت فانخ التلفزه نشقه في غيجان زي الموقع بروكسل انا راح وش ما نخوي امي جان الصحافه نخي جان دي زميله مخدانيتي زي التلفزه اول حاجه سنيني وش ما نخوي اما هو اول حاجه تقدم اخف الناس زي سنيو خاصني ندور سكسي نخوي وش ما نخوي ام زعما تقدم في اخف النميات ما نخي خير مرحبا وي السلام عليكم نشوي ام البوطاهري ولا تجري بروكسل دونك اول مره تجربه الاعلاميه تحية فرصه لك شكا في تي في شرف ضم قرانينش باش بريزونتير بلوز او موا ضم غاتريفيد ذاك بروكسل ولا مخصصين روخا ان شاء الله برامج ثقافيه برامج تمسا جميع المواضيع إزما المشاكل اللي تمسان يوذاني ريفين أوروبا مرة ماشي بروكسل مي بروكسل خاصة إن شاء الله أنا وضع نسيور حوايج ونزمان نسيور قبر حوايج زما أنا ولكن ماشي نسيور الهدف الناشي برنامج غانقي إن شاء الله ماشي نسيور الموضوع جست باش نسيور نساعد الوقت مي أنا فنحاول مرة يما جرانغ يعني المتلقين المتفرجين أديرين ناقشنا كينا الموضوع أنا في الحلول مرة وإما لسه ثمرة نحتاج أدناوي وذاني جان مختصين كان غادي نناقش المواضيع إذا غاية في الحلول وسي دونك شنينا نفوسنا يوذن حمتا في نعاون الحياة نسن اليومية سواء العلاقة نسن كثاوانسن الأزواج نسن العمل
زين انت نسمح لي باش نقطع اخو نعم. باش ما نخ وئام لان كسيتني دي كان يعني يشم دينا يعني واش غام البرامج اللي قدمت مثلا للجاليه بالاخص واش ما نختاريفاش واش ما نختار يعني يما نخ اسمه نخ الزوجات نخ واش يعني تفكات ديما انايا واش ان شاء الله غام من يعني شان المساعده غتقدم ديما تماما لو ونيتي الهدف هنا لو ايران قال شنو غنغجن الصوره بالنسبه لذا نظني قناه خدمه غا التعريفيت وغتبور حق التعبير وغتبور حق تناقش الموضوع وغتبور حق توش راينس ونشتزو غتبروفير بانه منايا العكس بانه ونشنين دمغاث ذريفيت اقوا زريفي اوني فوس كفوس بالعكس وزقام زوارو ماشي اول مره نشزو دور غا الفا يعني قبل مخرة تعيش دمغاث الدورين سقي الحياة بصفة عامة من تقروخا لأن نسلم بأن أوروبا عاود المعيشة قصح بزاف دمغاث نتيجة تكافح حتى زي واقز لأن واقز نسلم بأنه غاس نخدمت غاس مثلا نجن وقت معين تقدر خمسين الناس تا واحد يتري خصها دمغاثني حتى في كل شيء من يتخصني ذا ذا وانسان كل شيء دونك نعم واش ما وامس محيا واش مقطع اخي ان شاء الله لان حتى وانا تدير ديج الموضوع هذا مقران دازير هذا يسطس من غير بنادم الموضوع عواتي الشاذ يعني ممكن اسنيني يعني المسؤوليه نتمغاث تعريفاش نتمغاث بصفه عامه واش ما نخوي اماكن بدنا ندور روقا ندور جنو سكسيغو ما محمد الحموشي ان شاء الله دائما نقيم ديما مين يدخلني خدمني خص التلفازه نشقى فيه قيمه كان خوت واحد خويا امل دور محمد الحموشي الجند الرئيس قسم متمازق بالتلفازه نشقى فيه خصني اليوم باش نخل الحموشي واش حاليا يعني تعزم يوداني غيخدم التلفازه ديالي واش ديني حد يعني ديني واش الامال تويا مغزات واش ديني شال الامال تلتحقني ودان التلفازه ديالي نيخ غاكشا الكلمات توجهت للاخوان الصحفيين نيخ المحبين القديم الرساله تفضل السي محمد. ثاني ميرت ثومة الشمال ذي الساعات عاد وانتبو موجودين دي الساتيليت يلا نسوجاد البرامج ان شاء الله اداس منيني من بعد الحمد لله راك ديجا كاخد ثلاثه يدنخ ديجا مهمنش كمدير ذي الساعات يتصور خوها ماشا من بعد تجنيو صحاب ليزانيماتور كنيو غيكلف نص البرامج ورخذ الساعات عاد واغا خبو تما وانا ريك لي بور وكثي تما باش سنيني يودان مرمي داخا تما مرمي غا تساعات مرمي داخا تباعن منيني عاد كلشي غادياس رخو نوض وسنين البرامج ونتمنى ان شاء الله اديرين البرامج نغنيو. نعم السي محمد واش غاو مشى يعني حاليا واش حوايج ميودان اللي يقدموا البرامج واش غاو مشى الطلبه تقمي الاخوان سواء للدين للثقافه للرياضه تفضل. ان شاء الله وضروري هذا خصني ودان تينخ غيتجن فوز كفوس دي البرنامج نتمازيغ عادي خصنا خي ودان ديال الدين خصها خي الجن عاود دي الرياضه وانت تولي رانشيني كان إمازيغن كايريفيا ونتبع عريضة مرة فهمت ضروري هذا خص الجن غيتجن البرنامج ديال الرياضة. بارك الله فيك سي محمد دائما قيمه غاكدا دور ان شاء الله ولكن روخا غنعدو غوت باش وئام دائما وش ما وئام اللي لنا روخا تتقبل خديت كزميله ينودايتي بلاطو ولكن ماشي نستني ان شاء الله راش ما تبديت البرامج ان شاء الله ديما يقال ولكن السؤالين وخصها منيخ واش وتويريش بانه ثم تعريفش نخ تحت تعريفش يعني واسنو شي بور حق الناس ديال الاعلام واسنو شي بور حق الناس ديال التلفازه باش توريت روخا الشقه فيه رمي تسار روخا الشقه فيه من داس التي اسمه نختاري فيه. وي تماما لان الشقه فيه شنو فرصه المغار لما تعرفيت خصها غسيري رئيس لان غاس دوري مغا دونك الدور اللي خصها تنزا اعلاميا تنزا ثقافيا تنزا يعني جميع المجالات نسني هذا ما تعرفي نخدم غاس تقم جهد نقران وتكافح وحدث
دونك نشين قاس ضمغات ذوي دخفينس يعني ضمغات قويه وتحدي جيشي يعني جيشي ضمغات يجان ضعيفه يزما تسلم الظروف مهما كانت الظروف تيري قويه دونك روخا يسد الدور باش انه تنسبيا اعلاميا بانه ولا قناه ضانيتي وانا دوري معاه وزمان انا بعيد وزمان بريزونطا عرفنا بالصوره تصبحان بخلاف من توراي وذان سوا نخانا بانه شنين محقورات بانه شين يجازنا غنات وكنو شي يجازنا تفهم كيس شي يجازنا قنا كيس نفوز كوزا غدنا غيجيني دونك فوالا روخا هذه الفرصه قلت التلفازه باش عن طريق البرامج غادي نقدم ان شاء الله عن طريق الكونتاكت غيرينا مغارين ان شاء الله نسبيني وذان بانه لا قنا غدانيتو ومن ذاك معاود نخنا ونجيبوني شي وتما خويا يعني تاخذ الزايم يعني ماشي سؤال وانما تاخذ زايم جن الطلب هو سنتقسي جن نداء اسمه الخيريفيين يجزم معنا تقدم شي حاجه باش زي بدل تحقق التلفزه الثقافيه يتواجد في بروكسل يعني ديال العاصمه الاوروبيه يعني بانه السنه الذين تيجي الفرصه باش تقدمت من غاصه يمكن تقدم بكلاغ دي زياده المواضيع يعني ممكن تسوري ما تعرفش سوش النداء وي وانت النداء مباشره ضمن التعريفات كي بروكسل بعد غنضايدنا بلجيكا اون جينيرال اسنيني مرحبا بك غام اي هوايه اي موضوع زوج الصور مشينا قناه تاعهم ما نصنط شي مره نسيد نبريزونطا برنامج ماشي باش نبريزونطا خفنا وحدنا وانما نزو ضمن التعريفات تاعي نيك لا ميزون فالور مس نقاس فرونسي دونك فوالا قاش مدانيتي غام الحوايج يصنصيورات غام شي حاجه زوج اقصد عبرت قناه باش منش انفسنا تبينت اي حاجه زوج صدوض ان شاء الله انا وضع سقع مره ونخص نشي حاجه خاصه شكرا سوطاس شمان خوي ام قيمه كي دائما غاب ندور تحاول ما امكن يعني ان شاء الله انشاش هذا محمد الحموشين لمن هي ثم سيرنا الحموشين نسن يعني السن الحموشي دائما شكت المجهودات النج من اجل عارفين غاسيري وور الناس خارفين غادي يفرض الوجود الناس ولكن اجن السؤال ربما خارج شي حاجه التلفزه الثقافيه من يجعل ثم محمد الحموشي راه من يكتشفوا السميس حتى الدرجه يعني كيشرب سوطاس حتى الدرجه باش يريفين تريفين غاسني يرو مشان نسمي التلفازه العربيه تفضل ثاني ميرت ثومات جمال واتتو الى نش ذاريفي العصرين وذاريفي واتتوخ من يزدوسيخ وذمين عنيخ تا الاول تو غتسري غاش تسمى روحان شنك البرامج في مثلا مشنا وسان ذاك جونا ذاك طهيري نتذكر برامج نساء على حسب ضمغاث وانت تودا ذي مغاريني وظن ذي الوزارات دوينات الدور النس يوذاني وظن ذي ريفيين إخصى مرة نتسبيين كان داواني السين حد وديسني عزو حد ونشين نعزمس نطوع ذا ريفيين النخ الجندة ذي بلجيك ماني مجان مرحبا بيهم شك السي جمال متكلف العاود يتسمى برنامج النش إخصى شد الدودين وجيون ناخذ الساعات تاع عاد واسن تيشبو التليفون فهمت غادي نكونتاكت غايا مني من بعد ان شاء الله تشمي غيعذر كل شيء غني غادي نسكا التليفون ديال التلفزيون تمسرالين ومرحبا بهم يريفين النخ ماني مجان مشينا كخذا انيثني شكرا سومة محمد في الجواب مش يحفظ سيد ربي العالمين ايث ما سويت ما كنخكيهم دائما خراديو الشقه في زي بروكسل ايث ما سويت ما مشيت ورم يعني نمشي نحاول ما امكن باش نسوي الصوره باش نشرح لي خصنا باني خصنا نوض من يعني الهدف سمنيه الهدف النخ دائما سواء محمد الحموشي ياخذ محمد جمال اسكور ياخذ شبه وام كذلك نشين الا باش انسب ثيريفيين النخ ماشي نو السي الحموشي بانه غانخ تيريفيين وضمن الوزراء وضمن الاطباء وضمن يعني خاصني مش عندي مقرانا ولكن خصنا نسبان يعني وتجيبوا الصوره ني بانه يريفيين واتقن والو نخواوين والو ولكن ندور دائما يتمسويت من ندور خوش ما نخ وام لانه ربما نشاس شي حاجه الاهميه اكثر لان ثمره تعرفش تنين عزو يعني يعني اديبا ومش ننسى الحقيقه اديبا ومش ننسى الحقيقه عفوا يعني تبان بانه ثمره تعرفش ماشي مجرد تمغاثق دعوها وانما غاسل الدور النص ديال المجتمع وكما نخوي ام غنورزي جديد خص هذا منيخ يعني واش
وتمحك وئام غاس شن الفكره نخشى من بعض البرامج تقدم بالاخص مع التعريفش دي اوروبا بصفه عامه ثيريفيين ديك مضر او دي العالم واش غامشه البرامج اللي جات في كاب دايزنت مهمين بطبيعه الحال ان تقدموا. وي بيان سور نش مرز ما نسيو برامج نسيو مجموعه البرامج نسيو خرج برنامج يتناقش جميع المواضيع لان نش هذا نسيو قاع الفئات مخنا سي الحموشي رخا بانه ضمغاف انا هذا ما ينوض جميع المجالات ما مشاو نسين شيء راكي الرياضه راكي السياسه راكي الاجتماع راكي الطب راكي كل شيء دونك انا في مغارين وظن ممكن ذم قراني تاريخيين ولكن نسين شيء ما يوض هذا تاريخي دغيا بدا الصوره اني فلون قاس قدام غاث وتجي شي دما تاريخي اي بورتون جا وثمانين نجتازوغا دونك برنامجينو ناقش جميع المواضيع وميم طون هذه تعرف كل شيء ذي مغارين يتزون نسيخ فنسنا شارك تجربه نسن حومتي في اسيني ثنوني قاموا خوضناش لازم ما توض الشب دونك ويجي خصها وتستسلم شيء الى انا مخنسن شي اوروبا وخذا ما تزو تقيم قوز ما دو تقيم قو حق في دات خشيني دايتو ونقيم ما برا خمام ما قاشم كذا دات ونخدم شي نقاس شي نقاس سالاريو ونا وتخرس شيء ما تقدر خدمه لين ديجا مي تغد كذا يكسبح هما تسكطاوينم حبس نكلف شمدو زد زي لي كونسن زي الماكله نسن نتوي دار رياضه الا نسنش لمغاث نخدم مع 20 ساعه 25 ساعه دونك ذا مغاث غاس الدور ذا مقران خصخص نسيور لان ذا مغاث نين شي نقاس تقيم كذا داتوها اي بورتو تقيم شي كذا داتوها هذا مغاث نيره تكافح حتى زي واغزني اذا يخدم من غباره ولا ذا غازي السن انايا السن بانه ذا مغاثني انت تجي تكلف نسكر شيء وما نساوش. نعم وتبارك وإعم ربما مجرد سؤال ولكن نعم باش تنيت ممكن نستيور ثمغات يعني ثمغات متزوجه متطلقه يعني كل شيء ولكن في نفس الوقت نخص ثمغات تعريفش تستيور في القيمه واعيه تستيور من يعني واعيه بالنسبه لثريفاش من يعني واعيه بالنسبه للمجتمع يعني بغض النظر مثلا المشاكل الزوجيه كذا ولكن حتى يعرفين خص ثمغات تسبان وماس نخدع عايز الناس نخدع زبان بيان سور شوف كي نجي الحاجه لما غاف نغداكس يجي نايل العناصر وزمات ديري وبراون نغني دونك تكملنا وياه دونك شي نعاود بعد ترد في كذا ديك النقطه مهمه لانه نتناقش مواضيع يعني لازم تري الخلافاتني جواكس تمغاف خلافتني تزوغ ان شاء الله الهدف انه توكسن شي قانون ويس يمكن الشوك مي توكسن المشاكل لان شنو السن غانا مشاكل دانيتي مشاكل لي كوبل اسم الطلاق هنا خيجن اسباب تافهه لان كيما رادو سيد ضم غاثه السن قيمه واغازينس نو ما سمحني شكنا حد عاجز بصفه عامه مرسنا القيمه ينس وتعامل شي نفس الطريقه مي زي غتعامل الوقت شي نزون نبدل النظره نضمغات غواغاز النظره واغاز غاضمغات دونك الهدف الوالدين مخدك ان نناقش الموضوع بصفه عامه سي فري جو سوي فام خصيات سيرا زي ضمغات مي اغاز اوسي خصها دي السن بانه قاد مغاث مرادنا كانش خصيات كاع شي حاجه سي باسكو ماشي تتزو هكذا نقاشك وراك واش ندور نو مغاث ذريفيت ذوكديني شقيده نعم واش ما خويا امس ما حاش نقراو بابا لان حتى الراي هو محمد الحموشي ربما مهم ديكوانيتي كيخصني نسي ان شاء الله دي نقاش رغم انه انت يعني المدير البرامج التلفزه الثقافي دي بروكسل ولكن السي محمد ماش الظريف يعني جالس السؤال يعني فيما يخص واش ما تعرفش يعني الاهميه مثلا سواء دي اوروبا اللي خدماني مهجه ولكن واش وتوري من دخلتني شك الدور عاوتاني زعريفي بالنسبه لإسباب في مغارين نخني يسمح نخني الوالدين الدور نصن واش هو يجيبو مهم يعني مهم سوطه مش ميداش غيني خذومه جمال الشيني ريفين الحمد لله ننجح من ديما سوطه ما تعرفش سوط دايز تعريفي كل شيء ننجح دايز الحمد لله والموضوع انت مغاث رخا الموضوع ما ويمان الموضوع النس انت في زي صغير كلفه
يعني انت يعرن الاعتبار خاص دائما صعب ولكن انت يعني ماش نفهم السي محمد يعني تقام ديال المسؤوليه يعني كرئيس دبلوماسي نعم يستعلي الميساج يستعلي الميساج نعم السي محمد شكاري تفضل واش ما نخوي انت على ما اظن تتحمل المسؤوليه متصل البرامج فيما يخص ثمرات نخاح نجاني المجتمع ككل ولكن واش ما ايمان ربما وئام يعني نداف يعني حاليا المشكل نغني غنخنشين بالنسبه للمغارين يعني بغض النظر خمينتو كان عندي داني خبره نقدر خدمت ولكن انتفيت وتفيخشي بزاف غير الاعلام يعني وانتفيت دائما اما عايز التطبيق اما المجتمع النظره المجتمع ثم غتفرغ الاعلام يعني بين قوسين خزان زي النظره شويه ولكن من غاتيني من الكلام غاتيني سواء اللي عايز نكيز النهار باش وني غادي حاجه داخل يزمع ديال السوفو يزمع غادي اديك يعني وجه الكلام سواء انا واعيز خير النهار يعني الوجه عن الراديو وسط التلفازات ولكن دير حاجه تصبحت بطبيعه الحال. وي بيان سور نشهد جاورينو وكذا في اسينا بانه مخرج نخدم كيفهم لان قناه اوروبا نخدم كل جنس الخمسين نخدم مره دونك الحمد لله فوالا السنه يوميا نسنقر خدمت بانه شنين يوزن محترمين وسننا نغرض يثمثنا نظني بانه وقع اي سواء شيخ مغربيين وصافي سن بصفه عامه سن بانه ما ثمره التعريفات قاتدين تادى الواجبين كعاملين كاينه مي تفرض الاحترام خاص لان تقاس قناش تعريفات قاس دائما الكوليغي نازني سواتي وغازني غير مغاف قاس نش التعريفات دونك غايجن لا فيرتي بانه صار زيجن المجتمع نوعا ما محافظ ولكن ماشي معقد ماشي يتحقى لا يتحقى شيء بالعكس شي تفتخر بانه اجازري في اصل غير نخدم غا التعريفات بالعكس حاجه بوزيتيف فما لا ولكن خصنا نفهم حاجه بانه لي مغارين نخدم تيجي اوروبا نشتين فرخان الظروف ذانيتي المجتمع الاوروبي انه انخدم انيري اكيهم دونك سخفين كاغاز وزمات اسيمي باش نبدا لان من فهم خزقور ربما فهم يمكن حتى يعني خصتيني بانه حتى يعيا زيج العائق ديج المانع يثم غاثره مي وثوين اخوه التبين يعني حتى كانه زعما عايز يسفريناري مجرد سؤال بطبيعه لا وي مانيني رجع قبر مي شتورا منايا ينقص بليزم بزاف ثاني تيجي اوروبا مي لان يبدان سنن اكازاري فيه بدنا يسن بانه ما تعرفيت ماني مضوض تغيما بدا فيغ دو سا كولتور بدا تغيما فيغ ستابيتي ناس بانه نجنين ندثال يجن المجتمع غاس يتحافظ في ناس بدا مرات زاد ما غاتش حاجه تقاس بدا لا نشتري فيه نش طحاري في مصن قانيشان لازمتني بكل الناس وغنوفو شي حاجه كونطري شي حد مي نشنين قنغه خاميه دونك نتكافئ على حياتنا ولكن تحترم ماكاز انت هذه احترام طبعا وسي لان الاحترام هذه متبادل باش نتجنب بزاف المشاكل لان ونيتي وغنروح كي عهد اول مي نجا ونزما سنين شنين عجز هذه قوم كلشي امبوسيبل فهمنا لا فوالا تنجدي نقيت ان شاء الله غندور ان شاء الله واش هو ولكن غاري جوسكسي محمد الحموشي ربما التصنيع هنا دينين الحاجه خصني يمكن وتجيبوه بمشانس ولكن واش تويريشا مادام روخا الاستاذ نصي محمد الحموشي اخوت ما هو ربما تيراج ندور قران الدفاع عن ثمره تعريفاش ما تعريفاش اختح نجا تعريفاش واش هو تويري بانه حتى واجب خلفها راح يريجن مثلا تلقى البرامج خوايز عارفين خوايز هذه دافع حق الحقوق الناس لان حتى يعيزين بعض الحقوق وانت فيشاه سواء زي الزوجه سواء زي الاخت سواء وتوري شيء يعني ذلك لا ثني تسمى ثني شكرا بعد سي جمال ثني تري الدور هي من الاستاذه الطاهري نتث كغير البرنامج الناس نتث دغيا ستيفن عايز ادوي ثمار فهمت هاد اتجاه التعاكس اللي مش صقال فهمت ولا باسكو نشتوري خمو فهمت
توري خمو يتسمى غير راح البرنامج سن فهمت ذيني عايزن غاس المشاكل تمغارين فهمت ذين تمغارين غاس المشاكل جايزن فهمت داود يتسمى المشكل غاسبين غاس نسين المشاكل وني جواد الشافي مثلا شيني ثم غاس كفولا من ديوك انجيس عاود عايز شين فهمت مو غير راح يتسمى البرنامج. شكرا سي محمد غا نقول ولكن في نفس الوقت كسي خاور سي محمد سي محمد هذا يحتاج الصيغه المغنيه يحتاج الطريقه المغنيه او تشبه وئام خصني ولكن تشبه وئام يعني يشبهني غامج الحماس يعني يصبح صوت باش تدفع خيمات خيسمات المغارين خيستيغنخ ولكن واش وتشبه الوئام تورى بانه تشرح حتى وعياس هذا سوشي المكان الناس استار لي اعتبار حتى وعياس ضروري هنا مخدك ناجي نشجع شي كونت نهي وجه شي كونت خواجز ورا يمغث دونك قي على فافور سنانيتن مش عاجز تمغث مرحبا بهم سنانيتن مرات بوجه دو في بانه غاري يجي ديسكور يتخصص مغارين خاصه لان شتا مغث دونك ولا زمان ناقشي ولكن ما تنساش بانه مرة نعالج موضوع عقد مغث نتعالج راه لان وقي طب ناقزني قد مغث دونك فوالا مي عاجز غاس دائما حق انه ادياس رنتا ادي عبر المشاكل الناس باش نمغات سيرفيس يمكن دير شي المسائل دين المسائل عاجز يمكن نديسنجي نمغات السنجي بانه تقل غلطني ضد عاجزني مثلا انت ديك اكسبريمير في ناس لان ما نسوي موضوع ما عندي شي مشكل يخص وانيتي سناني تسنى تسور نخص مين ذاك يتقسن شكاية غاز مين ذاك يتقسن شي مضمغات باش نجد الحل يترضى الجميع. نعم شكرا تفضل سلميرتي وتما نخوي ام اي ما في تمام يعني قبل ما سنوش اورا مكارو وتما نخ وام دوما نخ محمد الحموشي نخصدوني اي ما في نتمنى الزو ما تشجع هذا خطفام باش ان شاء الله نويا صوره ذي سبحان غزات التلفزه يعني الشقه في تي في نيخ الشقه في تي في يعني مازيغن ذيني مجموعه الاخوان المغني يعني البرامج رياضه الثقافه يعني الاخوان الافارقه الاخوان يعني يكسور نس الدارجه كل واحد يعني يتقدم برامج النص كل واحد نتمنى ياس ان شاء الله التوفيق ولكن شي تتعزقهم اي ما نخصو ما يجان مغربيين بصفه عامه او ريفيين بصفه خاصه يجان دي اوروبا سواء دي هولندا دي فرنسا دي بلجيك دي هولندا نخدي اي امشان نتمنى داخل يشجع اكي خيبد يعني نشين ماشينا الاستاذ نخ لنا عاد نشاور انت تغيين وما نخ محمد الحموشي يعني قا مرحبا وتشمات نخ والله نخ يخص يقدم البرامج ألف مرحبا الا ادي اتصلت ومحمد محمد الحموشي ان شاء الله باذن الله لان انت جاد المسؤول انت جاد المدير في البرامج يتعلق بالسمازيغ نشن ممش يعني يلقاو محمد الحموشي وربما ازدي عاود حتى انت ان شاء الله بانه يلقى نشن حوايج اي ممثنخ اي وخا يعني غير غاس نيخ غاس من غيقدم مرحبا وكذلك كذا يعني بودا سواء من سن شين نعاون من سن ان شاء الله هذا خزيسي عاون ولكن نتمنى ذاك تعاون ما ذاك تضفام حاليا ماشي نو محمد سي الحموشي يعني موجود في يوتيوب موجود في فيسبوك القناه ثانيتين ولكن ان شاء الله باذن الله دي السنه دي كوان دي اقرب وقت اتيري ان شاء الله استديو النغني دي هولندا دي بوليمان دي فرنسا دي بلجيك عفوا نعم دي بلجيك دي بعد مش النغني ولما لا اذا ان شاء الله نحواج ودان ولو دي بارا غادي مواطن نحواج المراسلين دي اي امشان دي اي ثموات زيت مورا ندونش نحواج ان شاء الله ولكن دانيتين شين رخات ونسوى نقاش بسيط ضم زياني دشوا خوي امن ومحمد الحموشي يعني شين كتقديم فقط التلفزيات ثانيتين باش تسلم باش اتسنم بانه التلفزه ان شاء الله قد توسد باش تسوض الرساله وريفي تريفش اللي تعيش عندي بلجيك تعيش عندي اوروبا تعيش عندي مانيما نشيق غاسيت ما نخصو سواء عند المغرب سواء عند اوروبا مرحبا ثم مرحبا الزاوم باش كخدم باش كتعاون باش تيرين كمراسل كمقدم برامج كمقدم اي برامج مختلفه دي القناه التلفزه الثقافيه ذي بروكسل دي العاصمه الاوروبيه وش نتمنى زي ربي يا غزات ماشي من اجل المصلحه الشخصيه وانما من اجل المصلحه العامه ان شاء الله يوري فيه التريفاش ولكن قبل ما نكمل خوارينو ان شاء الله ندور عفوا نعم غوتش ما خوي ام اختك اجن
الكلمه تم قاروت توجه غاية مسد يستمس يتجان ضفان القناه ثانيتي زيد سني ان شاء الله هذا اسمش الكلمه وما واحد حموشين خليت نختم الحصيه واش ما هو اما غادي ندور الكلمه يشم كلمه حره ليس اتيني ثيات تمام سويت تمام اذا خي غيطفان خليني يكسن عفوا التلفزه الشقافيه تفضلي. شكرا. الكلمه نوت اول حاجه اتمنى التوفيق التلفزه الشقافي ان شاء الله توضغى طموحني دازو تو بانه تري التلفزه الاولى ان شاء الله اوروبيا تمثل جميع الفئات المغربيين كي اوروبا كي لو موند اونتي ان شاء الله. نش رجمي ان شاء الله كي برنامجينو يغنلونس ان شاء الله لو نوينس قريب عاد نسنشي اسم يغني ان شاء الله مي قريبا انش المعلومات كل شيء من طرف لو ديريكتور السي الحموشي. دونك فوالا نشنين نلقى مواضيع عندنا مفتوحه ما ناقش مواضيع زمان ناقش شنين دي شي حاجه نغني تجاوب نداء انه كني ولا غنبروبوزام هذا غنقترح مواضيع اذا شكون تهمن شي نقرا غادي حما تصيو دور لكم هما تفاني ريكيكم لبدا وتحسي مشي فيكم وحدكم ذي مغارين ويا جاز نيرفيا ومرحبا بكم جميعا وبالتوفيق الجميع. شكرا وتبان خوي ام شكرا نتمنى يا التوفيق نتمنى يا ميسوره في زيراني ان شاء الله دي التلفازه دي المواضيع ونتمنى ان شاء الله الاستفاده وتما نختاريفش دي المواضيع وتما خوي ام لان يبانيه تحرشت يعني تاريخ. شكرا بارك الله فيك. ايت ما سويت ما نعدو ان شاء الله نعدو ندور وما محمد الحموشي الجن المدير خلق قناه الشقافيه البرامج التمازيغ اذا وما السي الحموشي اول شك وجه الكلمه هي المقصود معها ثومات جميل تنميرت زوج مثلا الطهيري تنميرت تبارك الله عليكم. اذن عاد جن الموضوعات نعني نسمع على حساب فمغاث غنسيو الشيخ التربيات احنجان فهمت ثني جا طنيو عزنا ويجن اختصاصي عاتي طعات الطهيري نعم سيدي غنسيو على حساب التربيه بنادم مشى يطاب بضاعه ونص. المهم نهار نجلس ندير البرنامج ده مزيان على حسابي تسمى كتوال من جوع 8 مارس سي لا جورني دو لا فام في سكان نشني سماني زوريت شويه نجوك كبر عين مغانخ غير برنامج نانيو دي تسن نشين هكا خذا العشاره نوم ونخصنا تي غادي تصر النمره نخص سنمت ومن بعد هذا عاود في فيسبوك ومرحبا بكم. شكرا ومهنا محمد الحموشي شكرا سطاس تنميرتي شكر مرخ من جوداتي تجيزايت مسويت بان قاعد غير مقارون تاخذ غير مقارون وسديه وانيتين في البرنامج وانيتين دائما ايت مسويت ما نتمنى زيو ما فما هذا خص جعلو تباه نخوي ام ديال البرامج دي كوان وكذلك عاوتاني ماشي نتشكى باش نشكر تنقراني وما نخلق الاستاذ محمد الحموشي كذلك مدير البرامج نتمازيغ ديال الشقافي وكذلك نشكر لمقراني مسوي الشقافي عبد الاله الشقافي شكرا يا عبد الاله الشقافي يعني اذا خيوشي الفرصه ثانيتي وما مشيت تشكاخنش جميع سواء زميلين ثانيتي هو امن مثل الحموشي ذو مثل خالد الاله حيث ما سويت ما نتمنى الزوم هذا خطفام هذا خص جعم اكي اختيرين حيث ما سويت ما هو دقيق من لا هذا منين شكرا تنميرتي كنيو انت اكم نفسات كاع ان شاء الله سدين نغنيو دائما دومهم جمل اسكور البرامج مختلفه اجتماعيه ان شاء الله وبالاخص الحلقات يعني استضافه بعض الضيوف ان شاء الله لنقاش مجموعه من المواضيع حيث ما سويت ما نقراوهم نوضغروا كارو وكيفين جمال اسكول محمد امزي اذا عايش قفي زي بروكسل. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.